إذا مشاهدينا، هذه صور مباشرة. إذا وفد رسمي في انتظار الجزائريين القادمين الذين وصلوا الآن إلى مطار الجزائر الدولي، وعلى رأس هذا الوفد وزير الخارجية الجزائري رمضان العمامرة. إذا حضر في مطار هواري بومدين لاستقبال الجزائريين الذين تم إجلاؤهم. إذا مشاهدينا، وصول الجزائريين الرعايا الجزائريين الذين كانوا عالقين بالدول المجاورة لأوكرانيا. هذا الإجلاء الذي جاء بعد الأمر الذي أصدره رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون بإجلاء كل الجزائريين العالقين هنالك. إذن مشاهدينا، هذه هي صور مباشرة نتابعها الآن من مطار هواري بومدين الدولي، أين وصلت الطائرة التي تقل الجزائريين الذين كانوا عالقين بالدول المجاورة لأوكرانيا. كانوا طبعا قد غادروا الأراضي الأوكرانية مع عدد كبير سواء من الأوكرانيين أو الجاليات الأخرى التي فرت من القصف ومن الحرب الدائرة هنالك، طبعا إثر العملية العسكرية الروسية في أوكرانيا. وفد رسمي في استقبال الجالية الجزائرية، أفراد الجالية الجزائرية أو الجزائريين الذين طبعا تم إجلاؤهم من الدول المجاورة لأوكرانيا. على رأس هذا الوفد وزير الخارجية والجالية الوطنية بالخارج رمضان العمامرة الذي جاء لاستقبال الجزائريين. طبعا في هذه الأثناء الكل يرتقب نزول الجزائريين الذين تم إجلاؤهم. إذن هذا أول جزائري إذن ينزل إلى أرض الوطن، يعود قادما من الدول المجاورة لأوكرانيا. إذن هي رسالة واضحة بأن الجزائر لم تنسى أبنائها العالقين في هذه الظروف وفي ظروف أخرى سابقة. إذن كما نتابع مشاهدينا، عدد من أغلبهم شباب على ما يبدو ينزلون من الطائرة تباعا. طبعا هؤلاء الشباب مشاهدينا، هذه الصور المباشرة التي نتابعها سويا من مطار الجزائر الدولي هواري بومدين لوصول الجزائريين الذين كانوا عالقين بالدول المجاورة لأوكرانيا والذين تم إجلاؤهم بأمر من رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون. في استقبال هؤلاء الوافدين الذين كما نشاهد إذن حتى هناك حتى أطفال رفقة الجزائريين الذين تم إجلاؤهم. عدد من الأطفال هي عائلات جزائرية كانت مقيمة بأوكرانيا على ما يبدو، وأغلبية القادمين هم من الشباب. إذن أهلا بعودة الجزائريين والحمد لله على السلامة. إذن أذكر مشاهدينا بأنه في استقبالهم وفد رسمي على رأسه وزير الخارجية الجزائري رمضان العمامرة. عائلة أخرى على ما يبدو. إذا مشاهدينا، هذه الصور تأتيكم على المباشر وصول الطائرة التي تقل جزائريين كانوا عالقين بالدول المجاورة لأوكرانيا بعد أن طبعا غادروا الأراضي الأوكرانية نتيجة الصراع القائم هناك، الحرب الدائرة بعد العملية العسكرية التي شنتها روسيا التي تتواصل منذ 8 أيام.
للأسف الشديد الجزائر فقدت أحد أبنائها خلال هذه الحرب، خلال هذا القصف. أحد الجزائريين توفوا خلال القصف، لكن الحمد لله إذن تم إجلاء عدد كما نتابع من الجزائريين. إذن اليوم يعودون إلى أرض الوطن سالمين معافين. نعم، إذن هم جزائريون أغلبهم كما نتابع من الشباب، لكن في الواقع هم من أعمار مختلفة، ولاحظنا حتى وجود أطفال، عائلات عادت إلى أرض الوطن. الحمد لله، نتمنى إذن السلامة لكل الجزائريين.